صغير داخلين اوضه ضلمه كحل ما فيهاش غير سواد. نوع الشواف ده وراه حاجه كبيره قوي، وهو ده اللي انا لازم اعرفه. هو انا ينفع اتعامل معاه؟ لا، شيل نوع الشواف من دماغك خالص. انا عايز اساعدك. تعمليش طيب ونضيف يا نوح. في ايه؟ ايه ده انت اخوك ده طلع نمر. انت عاوز ايه يا نوح؟ انا عايز اعرف هو ليه بيعمل كده. عايز اقول لها ارجوك اهدى. انا عارفه نوح كويس. الراجل ده ناوى على شر. ده ايه اللي انت بتقوله ده؟ البت الحاد دي مش كويس، ما ينفعش تعمل معاه كده. انت هتعرفيني اعمل ايه وما عملتش ايه؟ مليون سؤال جوايا ومش لاقي لهم اجابه. انا هريحك واحكي لك كل حاجه. ان انا جبت اخري. انا اعرف حاجات كتير قوي انت ما تتخيلهاش. العلامات اجابات بس مش دايما متشافه.